لا إله إلا الله. يا صاحب الزمان. يا أول الأولين. يا صاحب الزمان. وهو العلي العظيم. يا أول السلوح. هل منا؟ لبيك يا حزب الله. يا حسين يا مظلوم. يا شهيد كربلاء. يا صاحب الزمان. وهو العلي العظيم. وهو الغفور الرحيم. لا إله إلا الله. صل على محمد. اللهم صل. لا إله إلا الله. صل على محمد. اللهم صل. يا حجة الله.